كاين اللي كيبغي البخور يتبخر. اييه. وكاين اللي كيبغي السحور، هذا هو السحور اللي كندير لهم دابا انا. فكرنا بالمكونات ديال هذا السقوع. السقوع البول. ديالك. البول الحمد لله. زائد شنو هو؟ بولنا غالي اخويا، بولنا غالي وكلامنا غالي، حنا من دوار ولادهم. شحال المدة السجنيه اللي دوزت؟ دوز اخويا شي 18 كيف 18 عام. قراتنا بزاف اخويا، قراتنا وقت، قراتنا بشر، قراتنا حرافي، قراتنا زعما اوقات صعبة دوزنا. شنو هي الاسباب اللي كانت كتخليك انك دائما ترجع للحبس؟ الاسباب هي قلت بزاف اخويا، بنادم يكمل من عقله هادي والعقل طايش وهادي. عندها اخويا الروماتيز، البرد، الحبس، قرينا، عدالة، الانصاف، مصالحه، كلشي كاين هداوي، حيت ما كيبغيو داوي الهواوي، حيت كلهم صناع.